سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. غادي نحاول نهضر شويه بالدارجه وشويه بالفرنساويه. انا كرئيس ديال المؤسسه لا فونداسيون تروفي دو لافريكانيتي وكصفات صحفي وكاتب، بغيت نشرح بان بالنسبه للشيخ سيدي محمد فوزي كركاري قدس الله سره النعمه للعالم. علاش؟ لان التربيه ديالو خاص دارت في العالم وقاست جميع البلدان، والتربيه تتعلم كيفاش الشباب يعرف كيفاش يعبد الله بالمحبه. كرئيس ديال المؤسسه الرساله ديالي هي ماشي المغرب حتى افريقيا خاصهم يعرفوا هاد الحكمه وهذا العطاء اللي كاينه سيرتو في هذا الوقت اللي كاين سوء تفاهم بين الديانات وكاين مشاكل بين الديانات. هذا حل التربيه ديال الشيخ سيدي محمد فوزي كركاري، التربيه ديالو حل للشباب لو فرنسا ولا بلجيكا ولا بريزي ولا فما كان، حل كبير. دونك غادي نقدم بعدا لا فونداسيون مؤسسه. شنو لا فونداسيون؟ مؤسسه فونداسيون تروفي د لافريكانيتي عندها واحد 6 سنين تقريبا. وشنو دارت؟ هذه تقريبا واحد 120 شخصيات جازتهم على شي حاجه اللي تتكون مفيده بالنسبه لافريقيا، شي حاجه تيديروها الناس، شخصيات من الوزراء من السفراء من رؤساء الدول اللي داروا شي حاجه مهمه بالنسبه لافريقيا بالنسبه للعالم. واخرهم هو اللي عطينا تروفي دونور دو لافريكانيتي، تيتعطى واحد هذا عطيناه لسيدنا الله ينصرو. علاش عطينا على هذاك البرنامج ديال اللي يعطي دابا 5 سنين، دار واحد البروغرام دابا 5 سنين، هذه كل مغربي غادي تكون عنده لا سينيسيس. دونك كل واحد ملي تنعطيوه التروفي تنعطيوه على شي بروغرام. وحنا الحمد لله في 2015 كان جانا لي فيليسيتاسيون دو سا ماجيستي رويال، الحمد لله كان وصلونا على الاعمال اللي كنا درنا بواحد الكتاب اللي كان على طنجه. اذا اليوم حنا مؤسسه غادي تعطي لو تروفي دو لافريكانيتي دو لا بي. علاش؟ سيدي محمد فوزي كركاري لان على هذا الخير اللي داير في الشباب واللي ما معروفش، مازال ما معروف. راه خاص في الحقيقه عند المؤسسه تدير هذه الرساله، خاص في الحقيقه ماشي المغرب ولكن افريقيا. كي بحال هاد الشخصيات خصهم يحلوا لهم البيبان ويزيدوا يشجعوهم، لان راه تيعتقوا الشباب. لان انا جيت كصفات بحال هادو وعشت وشفت بعينيا. شفت بان الاغلبيه ديال الشباب اللي يدخلوا لهذه المدرسه، حيت هي مدرسه روحانيه، شفتهم تبدلوا في السلوك ديالهم. زعما عندهم شي حاجه اللي رجع عندهم واحد السعاده، رجعوا سعداء. ils sont devenus heureux، les disciples ils sont heureux سعداء. لان قال الشيخ تبارك الله عليه قباله قال علمهم كيفاش يحبوا النبي صلى الله عليه وسلم، comment aimer le prophète grâce à la lumière qu'ils peuvent voir grâce à la lumière qu'ils peuvent voir à travers l'enseignement de Sidi Mohamed Fouzi Karkari. Donc aujourd'hui Risali Zangol, la fondation elle est en train de désigner du doigt il faut profiter de cette opportunité اللي عندنا لا في المغرب ولا في الخارج ولا في العالم. هذه راه نعمه عطانا الله سبحانه وتعالى. كيف عطانا في التاريخ المغرب راه معروف. C'est pas nouveau. Le Maroc, Dieu l'a gratifié avec des saints dans l'historique, et ils ont joué des rôles importants. Et ils ont apporté la paix, la tolérance, le respect. Et donc, pourquoi le trophée de l'africanité, de la paix? علاش هذا le trophée؟ لأن هنا
سي فريمون شوفوا دابا غير في لي ريزو سوسيو شحال ديال لي تيمونياج، شحال ديال الشهادات ديال الناس تيشهدوا راه هادي انسان واخا يكون يشوف هذاك الشهاده بدا يفهم، راه ما يمكنش واحد يغلط، جوج يغلطوا، ثلاثه يغلطوا، ولكن كاين 400 500 ديال الناس نساء ورجال تيشهدوا بان تبدلات حياتهم بالفضل ديال الشيخ سيدي محمد فوزي كركاري، بالتربيه ديالو. الدين راه كلشي تيعرف يصلي، كلشي تيعرف يصوم، كلشي تيعرف يقرا قران، كلشي، ولكن كاينه حاجه اخرى اليوم شافوها حنا، كل واحد فينا راه خدا النور. Il y a une lumière qui est vraie, c'est pas c'est une lumière qu'on voit, que les gens voient. Et ça change à l'intérieur. Alors le résultat, il est bien avec lui-même, il est bien avec sa famille, il est bien avec la société, il est bien avec l'humanité. Il est bien, ça veut dire qu'il vit dans la paix. Il n'est plus conflictuel. هذه القضية هذه صراحة الحاجة الأخرى اللي صراحة هي autre chose qui m'a beaucoup frappé, c'est que تيشجع المريدين اللي هما مثلا في فرنسا ولا بلجيكا ولا برازيل ولا تايوان ولا افريك دو سود باش يحبوا البلاد ديالهم، باش يحبوا لي غوفرنون، وباش يجيو حتى لا كانوا مثلا عندهم حنا في المغرب اوني مالكيت، الا كان حنبلي ولا كان حنفي مرحبا، باش تعرفوا لا بويسونس de l'enseignement de Sidi Mohamed Fawzi Karkari. C'est l'islam dans sa version la plus authentique. Et la fondation ne peut pas rester silencieuse devant le rayonnement. C'est impossible. La fondation doit le dire. Et d'ailleurs, nous, Inch'Allah, on envisage Inch'Allah, de lui remettre le trophée de l'africanité et de la paix. Je sais que symbolique, on va lui remettre ça, Inch'Allah, au mois de décembre. D'ailleurs, on a lancé une pétition, on a fait Facebook, si vous voulez, vous allez vérifier, vous allez voir, on a plus de 1600, on va vers 2000, ça va aller. Donc, s'il y a 1600 personnes qui disent oui pour le trophée de l'africanité et de la paix, comment on ne peut pas lui remettre ça? En fait, il y a un élément aussi lié au مهم بزاف هو لو باتريوتيزم. تعرفوا اليوم الشباب تيمشيو ما تيبقاو لا خدمه، ما تيبقاو هذا تيقنطوا، تيبغيو يخرجوا، تيمشيو للبحر، تيموتوا في البحر. الاولاد ديال لي زونفون de l'Afrique vont mourir dans les océans, ils veulent aller chercher l'emploi, ils veulent aller chercher un travail. Le faux rêve, c'est un cauchemar. C'est le manque de foi. الإيمان ملي ما تيكونش الإنسان تيكون مغرور تيمشي فيها. Alors l'enseignement, en tout cas je parle de ce que je vis. Je raconte ce que les gens disent. Je raconte ce que je vis personnellement. Alors non seulement تعطي l'espoir, ولكن parmi les miracles ديال سيدي محمد فوزي كركاري راه بالحضور ديالو، حتى ماشي حتى بالكلام. كاينه شي حاجه اللي سبحان الله العظيم الانسان تتبدل له الجو ديالو، تيحس براسو سعيد. رغم دابا شحال دابا تقريبا تبارك الله il est connu dans le monde entier. كاينين partout des disciples dans le monde. Mais المغرب خاصو il faut qu'il réagisse. يجي بحال هكذا خاصو يشجعوا هادشي. لافريك حتى هي. De toute façon, la fondation, elle travaille dans ce sens. حنا نخدموا ما عندناش مشكل. ولكن خصنا نشجعوهم لان تيعتقوا الشباب. هاد التربيه هادي راه تعتق الشباب المغربي سور تو لي بلان، حتى العائلات، حتى الرجال هنا والنساء راه ملي تيكون هذا راه مع المراه ديالو تيكون مزيان، مع وليدات تيكون مزيان. فين هادشي؟ فين؟ سا نيكزيست با. كاينين طرق في المغرب تبارك الله عليهم كلهم مزيانين ما كاين حتى شي مشكل، ولكن كل واحد تيبقى راحته في شي موضع. وهذا البلاصه هذيك كاينين الناس عجبهم الحال وبقاو راحتهم وتيدعيو معاك، وهنا تيدعيو مع
وتدعو مع السلطه وتدعو مع الملك وتدعو من كل شيء حيت. اذا انا je suis très heureux aujourd'hui. C'est la première fois que j'ai pris la parole. J'ai jamais pris la parole. Comme je suis généralement journaliste de l'autre côté, là je prends. Mais aujourd'hui vraiment, je le dis de tout cœur et je profite le Mouloudia. Je le dis vraiment, je suis heureux et fier. Alhamdulillah. Et je remercie Dieu qui m'a permis de rencontrer Sidi Mohamed Fouzi Karkari, de rencontrer son papa, le Walid ديالو الله يطول له العمر بالدعوات ديال الشريف. الدعوات اللي دعا راه ربي استجبهم، ربي سبحانه وتعالى استجبهم. هو الدعاء ديال الحاج فريمون تيدعي مع البلاد وتيدعي مع المغرب ويدعي مع المسلمين ديال العالم ويدعي مع الملك. واش هنا انا تنحبوا الملك، تنحبوا تنزيد نحبوا بمحبه ديال وكيفاش؟ وخصكم تجيو تعاونوا خص لا فونداسيون انكوراج تتشجع باش نجيو نشجعوا كي بحال الطرق كي بحال هكذا مهمين. ما يمكنش نبقاو هكذا بلا ما نديو. اون بو با ريستي انسنسيبل، ما يمكنش. سي با بوسيبل. فو رياجير، فو فينيغ انكوراجي سا. الزاويه لا كانت شي رخصه نعاونهم، لا كان شي بنين نعاونهم، باسكو في الصالح ديال البلاد، صالح ديال البلاد ديال الوطن ديال. مي سا نو غون باتريوت. احنا تنرجعوا دي باتريوت، سيتادير مواطن تتحب بلادك تتحب. ايوا فين كاين سميتو. وما عندنا حتى منافس، حنا كي بحال الطرق كلهم. ولي سمحوا لي دونك كاين بزاف يتقال. الحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد. دونك حنا تنتمناو ونطلبوا الله سبحانه وتعالى باش هو غني على التروفي، غني على شي كل. ولكن واخا هكذاك حنا ان شاء الله نتمناو نعطيو التروفي د لافريكانيتي د لا بي. علاش؟ لان قدوه في العالم فهادشي ديال الاسلام، ديال السلام، ديال لا بي. دابا هاد لي صوفي فرونسي بلج allemand avec ce qui se passe en Europe, comment ils réagissent? C'est important. Mais c'est très bien, eux, ils réagissent de la manière suivante. Il ne faut pas tomber dans le piège de la minorité. C'est-à-dire, il y a une minorité partout. Il y a une minorité fiscale ou une minorité qui dans le respect de l'autre. Il ne faut pas encourager ça. Il faut être... Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ملي جا عند سيدنا جبريل قال له واش بغيتي ندير لك مع هادو، قال له يمكن له كان il était في الطايف وكان il était agressé et tout. جا عنده سيدنا جبريل قال له واش بغيتي نسالي لك مع هادشي، قال له لا اللهم اغفر لهم. Donc le disciple Sophie Karkari, c'est quelqu'un qui pardonne et qui encourage le pardon. وهادشي اللي تنتعلمو هنا، راه ما كاين، حنا ما عندنا ما نخبعو، ما كاين ما يتخبع، كلشي باين. ايوا الاسلام هو يجي انسان، اي واحد يقدر يجي. انا جونكوراج لافريك. دابا راه كاينين دي ديسيبل ان افريك، ديسيبل كاركاري ان افريك تبارك الله عليهم، تيتجمعوا تيذكروا الله وشافوا النور الله بلا ما يشوفوه. دونك غادي نختم ب جو فو ريميرسي. جو فو فير اون بريير لعزيزه عليا وربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك إني من المسلمين. اللهم اغفر لنا جميعا واجعلنا من المحبين فيه وفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومتعنا يا ربي في الدنيا قبل الآخرة بشيخنا، في الدنيا قبل الآخرة في نبينا يا أرحم الراحمين. واجعلنا قدوة للإسلام حقيقي في العالم، أن ننظروا نعطيو الصورة الحقيقية والمحبة اللي يعطينا الشيخ نعطيوها الأسرة العائلية ونعطيوها بلادنا ونعطيوها الأفريق، نبينوا شنو هو الإسلام الحقيقي. وجزاكم الله خيرا.